السلام عليكم صحابي و les amis اللي ساكنين في المغرب والناس مغاربة في العالم. انا سميتي نيوراي مويال، انا يهودي مغربي عايش هنايا في اسرائيل. انا العسل ديالي الوالدين وجدي وجداتي كلهم خلقوا في ملاح في الرباط في المغرب. حنا اليهود مغاربة عايشين هنايا في اسرائيل. كلنا كنسمع داكشي اللي جرى، ديك الزنزان اللي جرى ليكم فين عايشين معاه في العشية. وبغينا نقول لكم من هنا من اسرائيل ان شاء الله الله يرحمهم اللي ماتوا، وان شاء الله الله يشافهم للناس اللي جراحوا ويرجعوا للدار ديالهم ان شاء الله قبيلة بحال اللي كانوا قبيلة. ان شاء الله تكونوا فرحانين وتكونوا ديما فرحانين. نتوما الناس مغاربة الشعب spécial ما منكم في العالم. احنا ديما ديما كنسول فيكم في اسرائيل، يهود مغاربة spécial ديما كنسول فيكم شنو الاخبار اللي كاين في المغرب، شنو جديد في المغرب. وصعيب علينا بزاف هذاك الشيء. ان شاء الله الله يعطيكم الصحة كاملين، الله يحفظكم لينا كاملين، وعيش الملك وعيش سيدنا ان شاء الله. تكونوا بخير والف خير، تنحبوكم بزاف بزاف. السلام عليكم.